نظف رئتيك، تخلص من السعال، تخلص من الالتهابات، وعزز مناعتك بهذه الوصفة الرائعة. علمتني جدتي هذا العلاج المنزلي القوي، لذلك أعطتني الوصفة، واليوم أريد مشاركتها معكم. رئتي أكثر صحة من رئة الطفل. أنا متأكد من أن هذا الدواء القوي سيساعد صحتك، لذا ابقوا معي حتى النهاية، وستشكرني على بدء هذا العلاج الطبيعي القوي لبقية حياتك. سنستخدم ليمونة مقطعة إلى شرائح. يقوي الليمون جهاز المناعة، وهو منشط طبيعي لدفاعات الجسم، يزيل السموم السيئة من أجسامنا. لهذا السبب فهو مكون مهم جدا في هذه الوصفة. هذه الوصفة بلا شك مفيدة جدا لصحتك. كان لدي ليمون في المنزل ولم أكن أعرف فوائده. دعنا نحتفظ بشرائح الليمون. والمكون الثاني الذي سنحتاجه هو 3 فصوص ثوم مقشرة، فص ثوم مقشر ومقطع إلى قطع صغيرة. الثوم يحسن الدورة الدموية، ويعمل أيضا كمضاد طبيعي للالتهابات. هل تمرض بسهولة؟ لقد تغير الطقس وبدأت في السعال أو العطس. سنقطع الزنجبيل المقشر ونقطعه إلى قطع زنجبيل. غني بالمعادن والفيتامينات. أما المكون الأخير سنأخذ بصلة ونقطعها إلى شرائح، لأنها تحتوي على العديد من العناصر الغذائية وتحسن وظيفة الجهاز التنفسي. هل تعلم أن عندما تكون جاهزة نضع جميع مكوناتنا القوية في وعاء، ثم نضيف 200 مللتر من الماء المصفى ونتركها لمدة 10 دقائق على نار عالية حتى تتكامل الفيتامينات مع المكونات. هذا المشروب القوي يقوي مناعتنا، وهو مثالي لالتهابات الجهاز التنفسي. بمجرد شرب هذا المشروب ستكون رئتيك بصحة جيدة دائما. بعد 10 دقائق نرفعه عن النار ونصفي شاي الليمون والثوم والزنجبيل والبصل القوي، وهو الآن جاهز للاستهلاك. إنه بسيط جدا، اشربه بدون سكر لأنه مجرد مشروب واحد. تفصيلة مهمة جدا أن تشربه مرة واحدة في الأسبوع لمن يعاني من مشاكل في الرئة أو الجهاز التنفسي، أو إذا كنت تعاني من نزلات البرد أو الأنفلونزا. جهزوا هذا الشاي في المنزل وأنا متأكد من أن حالتهم ستتحسن. عانت والدتي كثيرا من نزلات البرد وهي تشكرني دائما. افعل هذا في المنزل ولن تندم. والنصائح التي نقدمها لك هنا مكملة لصحتك، وننصحك باستشارة طبيبك دائما.